واعتاق با علال اعتاق، وكويزارة هي كتغرق، القوادس والروكارات كلها كتخنق. وفينك لالا ليديك؟ واش المواطن ما بقاش فيك؟ وانت يا عمي الروكار عمري سحب لي باللي راك حقار. علاش وليتي كتلوح الماء فوق التروطوار؟ بسبابك ولا الفيضان كيدخل حتى للديار. ترامواي ولا بحالو بحال السفينة، راه غادي كيعوم داخل المدينة. وابا عباس وبصحتك الزودياكا، قالوا لي باللي وليتي كتنقل الحراقه. الناس راها ولات كتحرق غير داخل كازابلانكا، حيت البنية التحتية عندنا شحال زوينة. ولينا كنطلبوا الشتا، وملي كتجي كنقولوا يا ربي تعفو علينا. ايوا واش غادي نقول لكم؟ الله يعطينا الشتا، ولكن غير على قدر البنية التحتية. اما الا فاتت البنية التحتية راه طبعا غادي نوليو حيوانات مائية.